محمد مهيول، مرحبا بك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. تفضل. بخير، بارك الله فيك. انت مستر بين المغرب. وعطيتيني واقيلا شي grade libre. شوف، باش نشرح ال concept. احنا دابا قبل الفطور. ما خصناش ناكلو، كنتسناو الاذان ومن بعد كنفطروا. يلا، 3 2 1 et سي مهيول، مرحبا بك. الله يبارك فيك. انا فرحان لانك جيتي عندي وغتفطر معايا اليوم. وانا كذلك فرحان انني غادي ندير معكم هذا البرنامج. ما تطولش في الجواب بزاف، قصير باش ما تطولش بزاف، c'est bon؟ ما تطولش. ندوي بالاشاره ولا شنو؟ لا، ما تطولش في الجواب. يلا، 3 2 1 et سي مهيول، مرحبا بك. الله يبارك فيك. شنو المدام كتوجد لك في الفطور؟ الحريره. ومن في السحور؟ المسمن. نعم، انت كفنان مغربي معروف كتخرج الزنقه في رمضان، ما كتلقاش مشاكل؟ بالليل ولا بالنهار؟ نهار. بالنهار عادي، كنصبر مع الجمهور عادي. نعم، وبالليل؟ بالليل كان نكون فاطر وهذا عادي. الاعمال ديالك ما كتعتبرهاش في رمضان انها مثلا كدوز في واحد الوقت انه غير مناسب؟ بالنسبه للتصوير ما عندناش حق احنا الممثلين نفرضوا عليهم وقتاش يدوزوا البرنامج. انت طولتي طولتي. واش غندير؟ كنقول نتفرقع. دابا هما كياخذوا العمل يدوزوه الوقت اللي بغاو هما. الله يرحم والدين سي مهيول. لا، ما اسمح لي، ولكن راه ما خليتيناش نقولوا اكسيون. يلا. كتهضر بزاف. يلا. اسمح لي. دابا انا كيسولني كنجاوبو وانتم عارضين عليا باش نسكت. واخا، سير، 3 2. وانت كمخرج، الله يرضي عليك، الا غادي دير الاخراج صور كلشي ودير المونتاج ديالك. واش بغيتيني ندوز البرنامج معكم؟ ايه، عندك الحق والله الا هي هذيك. علاش سواني نجاوبك؟ لا، شوف، ثلاثه كلمات، اربعه، باش نحاولوا ما نطولوش. راه حيد منهم النص بالمقص وخليها النص عادي. وانت غتورينا اش غنديروا سي مهيول؟ واحد ما فهمتيش ما نفهم. يلا نكملوا عافاك، 3 2 1 et شنو علاقتك بالجمهور؟ بزاف محبه، الناس كيحبوني، كيتصوروا معايا في الشارع. كيتعاملوا معايا مزيان. معنا واحد مجموعه من الجماهير هنا اللي حجات باش تشوف سي مهيول. فقره الكلمه للجمهور. تفضل سي، شكون اللي عنده شي سؤال بغى يسول الكوميدي ديالنا سي مهيول؟ مرحبا. تفضل. بغيت نسولك كيفاش كتعامل مع الفشل في البروجيات الاخرين ديال كتبغي تضحك والناس ما كيضحكوش، واش بصح؟ هذا انت ماشي انا، هذا انت اللي كتبغي دير راسك صحفي وانت والو. هي دابا كيفاش كنضحك وما كنضحكش ما فهمتش. انا ممثل يا بنادم، انا راه ممثل، خصك تعرف. ولا بغيت تسال شي واحد ما تستفزوش. واش كتعرف بعدا السي مهيول ولا ما كتعرفوش؟ لا، علاش كنعرف؟ يا ممثل انا. السؤال ديالي غير كيفاش كتعامل مع السؤال كيفاش، اش من نجاحات واش من كذا. كيفاش كتعامل مع الفشل وباقي ما كملتش. والفشل هو انت اللي ما كتعرفش تدوي، راه انت اللي فاشل، واسلوب ديالك فيه الاستفزاز. لا، بالعكس بالعكس، ما قلتيش هيك. خليه يجاوب، خليه يجاوب. ولا شنو وقفتي مالك؟ ما كاين باش. خليه يجاوب. ما كاينش فشل، ما كاينش الاعمال اللي دوزتها فيها الفشل، ما كاينش. انا كنشوف انا وانا ذوقك عيان. لا، ما كان ولا ذوق الاكثريه مزيان. خليه يجاوب. حتى الذوق عندك قصديري، ما عندكش ذوق انت، ما عندكش ذوق. كون عندك ذوق كون قلت يا استاذ راه داكشي اللي درتي مزيان، تبارك الله عليك. باقي ما كملتش السؤال ديالي، بقى كيدوي. كل واحد فينا الفشل، راه انت اللي فاشل. باقي ما كملتش. خليها تيجاوب، خليه تيجاوب، تفضل السي. الفشل ولدي مع الفنان اللي كيحس بالفشل. صافي صافي، بلا ما يجاوبني، صافي خلي بلا ما يجاوب. ناقص. صافي بلا ما تجاوب. سؤالك ما عندي ما ندير به انا. الله، واش نكمل السؤال ديالي ولا يبقى داوي بوحدو؟ سير سير سير، حط الميكرو سير. هي لا كاين شي واحد بعقلو ندوي معاه. نعم. جايب لي هادو خاصهم الحجر ويجيبوا التبركات. عجباتهم الاسئله. 64 عام ويلا حلمت به الوقت ويجي اذا كان مبتدئ في الصحافه في البدايه يقول السلام عليكم، هذا ما سلمش، ادخل الفشل direct. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. كيفاش كتعامل مع الفشل ديالك اللي كنشوفوه حنا؟ وعاود كدير. الله يخليك، صافي سالينا. هذا ديال الفشل، صوت شي حاجة اخرى. ضيفنا حنايا في برنامجنا غادي يكون حاصل. ويا سي مهيول، بغيت نسولك واحد السؤال اللي محير. فعلا هو سؤال حيرني وطير النوم من عيني. ملي كتفشل كيفاش كتعامل مع الفشل راه ديالك؟ يدك اصاحبي ما بقاش تدير بحال هكا. الله يرحمه راه عدوي انا، بنادم بقى يدير لي بحال هكا. انت صحفي وفنان ولا حتى يدك ودوي. مالك اصاحبي؟ لا غير كنشرح لك. الشرح ويدك دايرة هكا ولا هذا ما تهش عليه. واخا سي مهيول، سي مهيول، وقتاش غتبقى تتعدى علينا بالكوميديا ديالك؟ يلا جاوب السي مهيول. انا خلقني الله كوميدي، انا شكلي كوميدي، خلقني الله كوميدي. سي مهيول، قربنا دابا الفطور غادي يأذن. En même temps حنا كنهضروا كناكلوا ونناقشوا مواضيع. اذا الاذان دابا غيأذن. انا ما عنديش مشكل. 3 2 1 et حل الصيام. كسي مهيول، مرحبا بك، نهار كبير هذا، تفضل. عندي سكر انا ما كناكلش التمر. نعم مرحبا بك، انا فرحان لانك اليوم غتفطر معايا السي مهيول. لا، ما عنديش مع الملح. عندي ال tension. لا هذه ناقصه شي شوية. نعم انا راه سولت عليك في الاعداد، قالوا لي انت ما كتاخذش الملح. الملح عندي وما كتاخذش. وحنا au même temps كنهضر. لا البغرير لا والله ما كناكلو بالرب. نعم تفضل. Au même temps ما كناكلوش ومسمن فيه الزيت. نعم خذ لك. هذه حلوة، هذه حلوة. نقي لك. هذا فيها الزيت. لا شوف، الله يرضي عليك تنمشي. لا ما يمكنش، حيت رمضان خصك تفطر. صافي. تفضل، انا فرحان بك السي مهيول. الله يبارك. ومرحبا بك. مرحبا بك، حلي صيامك، تفضل. وكولوا ندير راسنا بحال اللي كناكلوا. هذوك les accessoires ما تاكلهمش كلهم. لا. قول لي علاش مرة كتشارك في التفاهة السي مهيول؟ التفاهة؟ نعم. التسلقيط انت دابا كتسلقط عليا والله العظيم. لا حيت بعض المرات كتشارك في بعض المرات كاين شي حوايجات كدير دون المستوى. شوف. كاين اعمال كديرهم زوينة تبارك الله عليك، اعمال ماشي في المستوى. غير ما تبقاش تعمل معايا بحال هكا. انا احترمت الجمهور و انت كتهرب من الجواب. لا احترمتكم، هذاك الشيء ما بغيتش نتعامل معك واحد المعاملة اللي غتبقى في التاريخ. تهددني يا سي مهيول؟ Oui غتبقى في التاريخ. لا كيف يعقل انك فنان بحجم مهيول تشارك في بعض الاعمال هي فلتة لسان؟ شوف يا استاذ، انا دابا نوريك غلطات اللي كل قمح عنده كيالو. درتي اعمال دون المستوى؟ راه كلهم ذوقوا صاحبي. درتي اعمال دون المستوى؟ صاحبي. خرجتوا على الموضوع، الله يجازيكم بخير، خرجتوا لنا على الموضوع. كيفاش خرجنا على الموضوع؟ وانتم هذا موضوع الحلقة كاع. شنو شاجنيني انا هنا ولا شنو؟ انا بحال مسجون، اسكت، ما ديرش، ما تقولش، ما تقويش، ما تزعطرش. خرجتوا على الموضوع، جاب لي الله خلوان سير تلعب. انا احترمتك على وجه عمك السنوسي، كنحترمو وكنقدرو لحد الان، واحترمتك كفنان، كلمة فنان. تمرقلوا على عباد الله. خسرتي لي لا راك نضربك ومن حقي نضربك باش نردك للطريق. قلنا لك عندك اعمال زوينة وعندك اعمال بزاف عليك. سي مهيول طلق مني السي النبق هذا، طلقني نمشي في حالي. سي مهيول باقي الضيفه المفاجاة. والضيفه سير خذها انت. سي مهيول والو طلق مني، الله يرحم والديك، طلق مني اخويا نمشي في حالي. انت جايبين غادي ضحكه بسهله هادي. وراه الجمهور اللي عطاك السؤال ماشي انا سي مهيول. وانت يا مسجن بغرفه وحده، حيت حل عليا الباب. حل عليا. سي مهيول دقيقة، سي مهيول دقيقة، اجي سي مهيول، سي مهيول، سي مهيول دقيقة دقيقة دقيقة. ارتاح دابا ولا ارتاح ارتاح ارتاح. شاديني. لا ارتاح السي مهيول، تفضل سي مهيول، سي مهيول دقيقة دقيقة، اجلس اجي اجلس هنا. الضيف ديالنا تعصب بزاف وحلف لك كمل البرنامج. كان خاص ضروري مراد يقول لي بلي شارك معنا في برنامج طلعات وبلي كلشي مفبرك باش نقيسوا درجه الصبر والتحمل ديالو والمسامحه مرة اخرى. قول لي فين غادي، فين خطيح في المصيده باين. عطينا اكثر من جهدنا صاحبي، وهادشي معيق، هادشي والله تا معيق. تفضل السي مهيول، تفضل. معيق الشابي. تفضل. لا والله الا عيقتي في هذا البرنامج، عيقتي بزاف اصاحبي. وانا كنعاود لك عندي السكر، عندي كذا، عندي تاي قال لي كل عندي، كنعاود لك رانا مريض. واخ سي مهيول، وجيت تستفزنا علاش؟ سي مهيول، سي مهيول ارتاح ارتاح دابا السي مهيول. مرتاح اخويا والله العظيم الا مرتاح، انا ما عنديش مشكل معاك، انا في الامان. لا، السؤال انا اللي محيرني واللي سمحوا لي بزاف على لا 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 لا، ما عبداش بنادم راه دم ولحم. واش هذا فطور هذا دابا سي مهيول؟ سي مهيول، حنا جبناك هنا باش نكرموك ونقشبوا معاك شويه، لانك انت فنان مغربي كبير كتستاهل كل خير، وحضورك هنا هو شرف لينا. انت فنان نفتخر بك على الكوميديا ديالك والتشخيص ديالك الرائع. هذا الجمهور راه هو اللي دخل معنا في المقلب باش نقشبوا معاك ونشوفوا درجه التحمل ديالك. كانت غتجي معنا ضيفه اللي هي فاتي جمالي، قلبتي عليا الطابله، ما فطور ما والو، هرستي عليا كل شيء. تحية سي مهيول. تبارك الله عليكم، سمحوا لي. تحية المهيول. دابا ما عرفوا. دابا.